كما كتشوفوا معايا هاد النهار شاركت معكم فقاس اللي كيجي رائع وكيجي بنين بزاف بزاف، اللي كيعجب الكبار والصغار. صراحة جا هشيش وجا مقرمش، جا صراحة بنين بزاف بزاف. هانتوما كما كتشوفوا، نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وما تنسوناش من واحد اللايك فضلا منكم وليس امرا. مبروك عواشركم، الله يدخلهم علينا وعليكم بالصحة والهنا وباش ما تمنيتوا يا ربي. ونمشيو نبداو الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله على بركة الله. هنا كما كتشوفوا عندي في القصعة ديالي، عندي هنايا كاس ديال السكر عامر، عندي 3 ديال البيضات، وعندي بياض بيضة والصفر غنحتفظوا به، وعندي هنايا واحد ال sachet ديال vanille، وهنايا درت واحد القبيصه ديال الملحة. هنا عندي في هذا الاناء هذا غادي نضرب فيه البيض والسكر، لان عندي السكر غليظ بزاف صراحة ما غاديش يذوب لي بيدي، فغادي نخدم الضراب الكهربائي. هنايا كما كتشوفوا انا حيدت غير واحد القشيره ديال البيض. هانتوما هنا عندي 3 ديال البيضات وبياض بيضة والصفر غادي نحتفظوا به باش ندهنوا به الفقاس ديالنا. هنا غادي نضيف sachet ديال ال vanille، وعندي كاس ديال السكر سنيده اللي عامر، وعندي قريصه ديال الملحة. هنا غادي نضرب البيض ديالي مزيان وداك السكر. بصراحة السكر غليظ غليظ بزاف بزاف، فبهذا الضراب هذا وبصراحة والله العظيم الا يعني خدا معايا واحد الوقت باش داب داك السكر، كنت كنحس به باقي ما بغاش يذوب. صافي هانتوما كما كتشوفوا بعض المرات كتشري سكر سنيده كيكون رقيق وبعض المرات كيكون غليظ. صافي انا غادي نضرب هذا البيض والسكر مزيان كما كتشوفوا هنا حتى نحس بداك السكر صراحة ذاب. عاد غادي نضيف الزيت. هنايا راني قطعت، هنايا كما كتشوفوا ضفت كاس ديال الزيت. هنا غادي نضرب غير واحد شوية، ما غاديش نضرب بزاف. صافي هنايا وجدت لي الخليط ديالي، هنا غادي نفرغو في القصعه باش نعجن، يعني هنا في القصعه ديالي. صافي انا فرغت هذا الخليط. هانتوما هنايا عندي كاس ديال الجنجلان اللي هكايا بصراحة كنت يعني محمرة وجا رائع. هنايا بالنسبة لحبه حلاوة والنافع ما كانوش عندي حبوب، كانوا عندي هكايا مطحونين، وبصراحة جاو بنانين، كانوا هكايا مازالين سخونين، لان كنت انا طحنت كلشي في البداية ديال فاش كنت درت الشباكيه والسفوف، يعني ديك الكمية اللي انا كنت شريتها طحنتها، كنت يعني حمرته وطحنته. بصراحة فاش درته هنايا راه كانت واحد الريحة طالعه مجهده وزوينه وبنينه. هنا درت معلقه صغيرة ديال النافع ومعلقة صغيرة ديال حبه حلاوة وكاس ديال الجنجلان. هنايا واحد ربع كاس ديال الماء الزهر، معلقه هكا كاين ديال الزهر، انا ما كنبغيش نكثر فيه الماء ديال الزهر، يعجبني هكايا غير بالمذاق ديال حبه حلاوة والنافع. هنا غادي نضيف 3 ديال الكيسان ديال الطحين، ومن بعد نبقى نضيف بشوية بشوية. صافي هانتوما كما كتشوفوا، وغادي نبدا هنا غادي ندير خمارة وحده. هنا انا ما درت لا لوز لا كاوكاو ولا حتى شي حاجة، درت الفقاس ديالي غير بالجنجلان، صراحة كيجي زوين، واللي عنده اللوز يديرو واللي عنده كاوكاو يديرو. كما بصراحة استعملت غير داكشي اللي عندي في الدار. صافي هنايا ضفت الكاس الرابع ديال الطحين، وغادي نبدا نضيف بشوية بشوية حتى تجمع لي العجينة ديالي. كما كتعرفوا العجينة ديال الفقاس دائما كتكون كتلصق، لان كتكون يعني معجونه بالزيت، اي حلوة اللي كتكون بالزيت راه كتكون كتلاصق. هنايا ضفت نص كاس، مازال غادي نزيد، غادي نضيف 5 ديال الكيسان ديال الطحين. هنايا ضفتو كامل، يعني هنايا عندي 5 ديال الكيسان مازال غادي نضيف. هانتوما وهنا كنبداو نجمعوا العجين ديالنا بشوية بشوية من الجناب باش كيتجمع لينا، كنضيفو هكايا الطحين. هنا غادي نحيد ديك العجينة من يدي لان كتلصق بزاف العجينة. هنا انا عبرت السدس ديال الطحين، لكن ما غاديش نكملو. هنا بالنسبة للعجينه ديالي هزات ليا 5 ديال الكيسان ونص ديال الطحين. هانتوما صافي، هنا بدات كتجمع ليا العجينة ديالي. صافي هنايا جمعتها، هانتوما كما كتشوفوا. هنا صافي انا ضفت الطحين، ضفت 5 ديال الكيسان ونص. انا غادي نوريكم شحال بقى لي في الكاس. هانتوما يعني 5 ونص ديال الكيسان. هنا غادي نفرق العجينة ديالي على 3 ديال الكرات باش نشكلهم هكايا بودان. هانتوما هنا العجينة تجمعت لي بسهولة بصراحة. صافي هنايا بديت كنشكل les boudins. هنايا كنبداو نحربلو وكنضربو هكايا فوق سطح العمل باش ما كيجيوناش دوك الفراغات في الوسط ديال الفقاس. هانتوما كما كتشوفوا، وكنجمعو حتى من الجناب. هانتوما كنضربو من الجناب، يعني كنروليو وكنضربو من الجناب باش ما يجيوناش خاويين من الداخل. هانتوما بهاد الطريقة انا شكلت واحد ال boudin راني درتو في اللاطه وكنشكل هادو معاكم. هانتوما هنايا كنرولي وكنضرب، يعني كنخبطو هكايا فوق سطح العمل باش ما كيجوناش هكا الفراغات لداخل، وكنضربو حتى من الجناب هكايا، كنروليو وكنخبطو من الجناب. صافي هنايا درت دوك هادو les boudins في اللاطه كما كتشوفوا. هنايا شديت داك صفار البيض، درت معاه واحد شوية ديال نسكافيه. صافي وبديت هنايا كندهن الفقاس ديالي. هانتوما كما كتشوفوا غادي نبقى حتى ندهنهم كاملين. بالنسبة للفران كيكون بارد، يعني حتى كندخلو اللاطه ديالنا الفران عاد كنشعلو كنقصو العافية وكنشققو يعني على الفران، كنخليوه شوية محلول. بصراحة انا كنخلي يعني ما كنحطش اللاطه على يعني على اللاطه اللي مواليه العافية، كنحطها الفوق ما كتوليش العافية اللاطه نهائيا. هكاك ما شاء الله راه كيطيب، وكنقص العافية مزيان، يعني بحال اكثر من الشمعة، راه الشمعة راه كتكون مجهده. هنايا كنتقبو هاد les boudins هانتوما باش ما يتهرسوناش، رغم ما كيتهرسوش الصراحة، لكن احتياط. صافي كنشرطو هكا عادي، شريطات غير عاديين هكا. صافي من بعد غادي ندخلهم الفران وكنخليهم حتى كيطيبوا على خاطرهم. هانتوما هنا بصراحة كما كتشوفوا، بصراحة كنت وجدته قبل الفطور، فاش طاب ما صورتش معكم لانني كنت مشغولة، كنت كنوجد الفطور. صافي شديته كما شفتوا، غطيته بواحد هكايا بواحد الزيف، درت واحد الميكاب يعني ديال البلاستيك ودرت زيف اخر. صافي خليتهم غير هكايا في اللاطه حتى بردوا. وهنايا راه مورا المغرب، يعني مور ما فطرنا وصلينا وكلشي تسالينا كلشي، يعني عاد نط عنده الصراحة، وعاد قطعته هكايا ودرته في الفران تحمر. هانتوما كما كتشوفوا هنا خص غير يكون الموس يعني ماضي. هذا الموس هذا انا شريته يعني جديد، تيكون يعني مازال هكا تيكون ماضي، فاش كيكونوا جداد كيكونوا ماضيين. صافي وانتم كما كتشوفوا هنا صراحة ما تهرست لي حتى شي حبه، كان شوية هكايا ديال داك التفرتيت هكايا كيطيح من الجنب، لكن السبب هو داك البيض اللي كنكونوا داهنين الفقاس كيكون هبط مع الجناب وتيكون لصق في الفقاس من التحت. فاش كيتحمر فاش كيبدا يتقطعي كيبدا بحال اللي كيتعكس لتحت، وهو اللي كيفرتت هاد الفقاس من التحت. لكن هانتوما كما كتشوفوا راه ما تهرست ليا حتى شي حبه ما شاء الله، يعني كله كاع les boudins اللي قطعت ما تهرست لي حتى شي حبه. كما قلت لكم انا خليته برد، وراه هنايا راه كيتقطع بسهولة، يعني الموس راه كيهبط. صافي هنايا كنت كنعمر في اللاطه ديالي. ها نتوما هادو دوك الجنيبات، ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي من الداخل. ها نتوما صراحة جا رائع وجا زوين. ها نتوما هنا كنوريكم داك الصفار ديال البيض، هو اللي تيخلي الفقاس يتهرس من التحت، ولا يتفرتت، ماشي يتهرس غير كيتفرتت. ها نتوما هنايا كنوريكم. صافي هنايا كنت عمرت اللاطه ديالي ما وريتكمش. صافي هنايا هادو كانوا تبقاو ليا، غادي نديرهم في لاطه اخرى، غادي نعمرهم. اللاطه الاولى انا غادي نوريها لكم وغادي نكمل. هنا صافي راني عمرتها، غادي ندخلها للفران. هنا الفران ما كنجهدوش عليه العافية، كنخليوه يتحمر على خاطرو غير بشوية عليه. وها نتوما صافي هنايا خرجت اللاطه من الفران. هانتوما كما كتشوفوا انا خليت هنايا العافية غير مهيله وخليته كيطيب على خاطرو، درته الفوق وهبطته لتحت. صافي يعني ما شديتوش وبدا نقلب فيه، يعني نحطو لتحت ونبدا نقلب، لا درته الفوق حتى تحمر من التحت وهبطته لتحت تحمر من الفوق وصافي. هنا كنت عمرت جوج ديال اللاطات، هنا جبدت اللاطه الاولى وهنايا غادي نجبد اللاطه الثانية. ها نتوما صافي هنايا تحمروا ليا، انا دخلتهم بجوج، وحده كانت الفوق وحده كانت لتحت. فاش طابت اللي الفوق هبطتها لتحت، واللي طابت لتحت طلعتها الفوق. صافي وتحمروا ليا في دقه واحدة. صافي وهذا هو الفقاس ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما بصراحة جا هكايا تحميره وحده. هانتوما جا صراحة زوين، وهكايا ديك فاش كتهرسوه يعني الصراحة كيجي زوين وكيجي مقرمش هكايا وجا بنين بداك حبه حلاوة والنافع اللي درناهم مطحونين. وهانتوما كما كتشوفوا هذا هو الفقاس ديالنا ديال هذا النهار، هذا هو الفيديو ديالنا كما كتشوفوا. هنايا كنت كنستفهم هكايا في الطبيصيل، وكنتمنى الفيديو يجيكم خفيف ظريف، والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.